كاين واحد الامر حبينا نوريه لكم، danger، امر خطير خطير جدا جدا جدا، يخص القران الكريم. شوفوا la maison grand concessionnaire automobile في l'Algérie. شوف، شوفوا مليح يا الناس يا شعب، شوفوا واش كاين في ال matricule هادي. كاين ايات قرانيه. عيطنا البارح la maison، قال لك جوزوا نتفاهموا. واش ما عندك ما دير؟ قران هدايا، قران في ال matricule. يا درا واش راهم يديروا بالقران؟ واش راهم يديروا بالقران؟ حاجة واحدة اخرى ما على بالناش. est-ce que normal هادي عندكم؟ normal؟ ماشي normal هادي كاع، ماشي normal. معفوسه بالرونجاس. شوف شوف، شوفوا، شوف خو. وهذو كاع شوف. النصارى واليهود اليوم يديروا في هذه الامور. مانيش هنا باش ندير publicité، راني لهنا القران واش راهو يدير هنا. هذا ال message هذا بلغوه ولا ما بلغتوش، واش حاب نقول لكم؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. ماناش هنا باش نديرو publicité، on est là pour rien. حنا رانا هنا على القران. وعلاش يا سبحان الله؟ وعلاه علاه علاش؟